السلام عليكم، معكم بشرى بالكامل تيم ليدر chez Tupperware Maroc. اليوم جيت نقدم لكم la nouvelle gamme des boîtes de congélation. C'est la gamme Igloo. Alors la boîte de congélation, elle se compose de deux parties. On a le couvercle où on a la base qui est souple et translucide. Alors la souplesse, l'avantage de la souplesse ديال les boîtes de congélation Tupperware, c'est que كيف تنعرفوا اي حاجه درتوها في à congeler تتزاد في لا فورم ديالها، الحجم ديالها تيتزاد. دوكو هذا هو لافونتاج ديال لا سوبليس ديال لي بواط، سي كو كتاخذ لا فورم جديده اللي ديال لو كونتوني اللي تكونجولا. اون فوا تتحيد كترجع لا تاي ديالها العاديه، دونك لي بواط نو سو ديفورم با. هذا لو بروميير افونتاج ديالها. الا لاحظتوا معايا هنايا في لو كوفركل كاينين هاد الخويات هنايا، et la base elle est arrondie. علاش c'est fait exprès؟ علاش ديجا في لو رونجمون في الكونجيلاتور ديالكم ممكن تقدروا ديروا بواطه فوق بواطه سون ستوبي بلا ما كتحبسوا لا سيركولاسيون ديال لو فون. وهذا علاش كاين هاد لا بارتي هنايا في لا باز. الا لاحظتوا معايا elle est arrondie، هنايا هابط شويه وعاوتاني زيد اغوندي. دوكو ملي كتحط على لو كوفركل هاد البلاصه الخاويه هنايا هي اللي كتخلي كيفافوريز لا سيركولاسيون ديال لو فروا في هذا في لو كونجيلاتور، ومنها حتى البروده حتى لو كونتوني دغيا تيشد البروده و تيجمد رابيدمون. بالنسبه ل تو سكي ليكيد اللي بغا يدير كو سا سوا لي فريز، اللي بغا يدير لي سيترونات ديالو ولا لي سيترونات ديالو ولا لي سوب ديالو ولا اي حاجه، عندكم هنايا مكتوبه ماكس حداه ان تري. il faut pas dépasser ce trait. علاش؟ على بور باش نحترموا هاد القضيه ديال لو كونتوني كيتزاد في الحجم ديالها. دوكو واخا تتسد ما تتخافوش بان ما كيكونش داك لو ريسك ديال لو كوفركل غادي يتحيد ليكم. بالنسبه لو كوفركل عاوتاني في لا فيرموتور عندكم هنايا اون لونغيت اللي هي باش كتسهل عليكم الحله ديال لي بواط. un autre avantage ديال لي بواط ايغلو سي كو باش كتعرفوا بان هاد لي بواط راه سبيسيفيك بور لا كونجيلاسيون، سي هاد لي سيمبول. vous avez ici des symboles. du coup automatiquement que ça soit vous ou vos enfants ولا اي واحد غادي يستعمل البواطه غادي يعرفها بان سي دي بواط خاصه بلا كونجيلاسيون. un autre point qui est important في بان هنا هاد لا بارتي هنايا ملسه رطبه. هنايا كاين ان ريفيتمون اونيك و سبيسيفيك في الانتيريور ديالها. علاش كيصلح هاد لو ريفيتمون اللي مزيود هنايا؟ سي كو واخا تديروا فيها شي حاجه كولوري ما تتقبضش لكم في لا بواط هنايا. هذا هو لافونتاج، هذا هو لو بلوس ديال هاد لو ريفيتمون هنايا ديال لو كونترول ديال لا كولور ديال لي بواط. دوكو كو سا سوا حريره ولا اي حاجه فيها صوص طوماط ولا اي حاجه كولوري، راه اون فوا تتحيدوها تتغسلوها ترجع في لا كولور ديالها العاديه. بالنسبه اون اوتر شوز سيل فو بلي سي دي بواط ا نو با ميتر او فور. هادو بور سي فو فولي ديكونجيلي il y a des boîtes spécifiques اللي تقدروا ديكونجيليو فيهم كوم لو كا ديال لي كريستال ويف، هادوك سيدخلوا الفران. مي لي بواط دو كونجيلاسيون ما يدخلوش نهائيا الفران. vous avez l'avantage d'avoir plusieurs tailles. Comme je dis toujours, c'est qu'il faut toujours adapter le contenu avec la boîte adéquate. Raison pour laquelle il y a différentes tailles de les boîtes. Par exemple, ici, il y a les 450 ml. بالنسبة des parts individuelles الدجاج ولا اللحم ولا هذا كديري لي بار انديفيدويل ديالك تخرجي لا بواط. vous avez les 1,1 litre. il y a 1 litre qui est plate. vous avez la 2 litres اللي ممكن كتهز لكم الدجاجه. سينو بغيتو ديروا فيها لي مورسو ديال اللحم كثار ولا دجاج كثار، دي مورسو اللي بغيتو كثار. vous faites dans ce cas vous faites de la précongélation. كتستعملوا بلو كوفركل حتى هو كديروا فيه اون بارتي. لا بواط
حتى هي كديروا فيها لوتر بارتي اون فوا كونجولي، اون فوا كتشد ديك نص ساعه ولا ساعه على حساب الثلاجات صافي تتجمعوا كلشي في اون سول بواط اي vous faites le rangement ديالكم. sinon il y a les petites boîtes par exemple هنايا دايره فيها لا viande hachée. j'ai une autre اللي دايره فيها الزبده بلديه. انا بيرسونيلمون انا جو بريفير لي بار انديفيدويل، هادشي علاش تنقسمهم. هنايا دايره فيها الزبده البلديه وتيجيو مزيانين حتى في المنظر. vous avez différentes couvercles ديال لي كولور. ممكن تعلموا لي بواط لو كونتوني ديال اشنو فيهم à travers les couvercles كل حاجه لاش تصلح. sinon il y a aussi les étiquettes كتقدروا في كل بواطه كتكتبوا فيها لو كونتوني السميه ديال لو كونتوني اللي دايرين فيها. et je reste à votre disposition si vous avez encore des questions sur la gamme Igloo.